مستحق ضد المنتخب الارجنتيني، وهذا فوز مستحق، وهذا ان دل على شيء ان يدل ان الحمد لله الكره المغربية بافضل حال وغاده في الاستمرار. كيخوننا التعبير في هذه المناسبات هذو، هنيئا لنا والحمد لله، الله ينصر سيدنا. ماتش ممتاز، تبارك الله على اشبال الاطلس، تبارك الله عليهم، وكنهديو هذا الفوز لسيدنا محمد السادس، الله ينصرو. احنا اليوم فرحانين، الشعب المغربي فرحان كامل، الحمد لله على هاد الشباب. هذه فرحه كبيرة عندنا اليوم، والله من اللي بدات البطولة وحنا فرحانين، ولكن فرحتنا اليوم لا تعاد. ديما المغرب و vive le roi، وديما المغرب رابحه، وكاين ما احسن من المغرب، والمغرب هي احسن بلاد في العالم. نتمنوا من الله المغرب ديما يكون ان شاء الله غادي ديما بحال هكا، والاكاديميه شايه تبارك الله راه غادا مزيان، ودراري غادي نقيين، وديما مغرب. الاكاديمية خرجت لنا دراري تبارك الله مزيانين، وان شاء الله كنبغيو نوجهوا هذه الرسالة هذه للسر كراكي يلعب لنا الدراري ديال هكا الزابيري والدراري، والعقوبة l'équipe nationale ان شاء الله. صراحة تنشكروا الاكاديمية محمد السادس، وديما مغرب ديما مغرب. تبارك الله الاكاديمي في 2022 ودابا في 2025 وان شاء الله في 2030 ديما مغرب. جوج 0، مبروك علينا مبروك علينا مبروك علينا. كنتمناو هاد كاس افريقيا في المغرب غنديوها، كنتمناو. هنيئا هنيئا لهم، والله الا فرحونا، الله يفرحهم، والحمد لله هذا اليوم نهار كبير يتورخ في العالم، والله الا فرحونا وكل شيء، الشعب خرج فرحان. فوز مستحق الاشبال ديالنا ان شاء الله، المسيرة طول مع المنتخب ديال الكبار، نفوزوا بكاس افريقيا. تحية للمغرب وعاش الملك، وديما مغرب وديما مغرب، فرحنا بزاف فرحنا بزاف في السي وهبي، وان شاء الله Coupe d'Afrique ان شاء الله، ان شاء الله نديو Coupe d'Afrique ان شاء الله، ونكونوا احسن منتخب في افريقيا ان شاء الله. كان ماتش زوين بزاف، وكان زوين بزاف، ديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب. Vamos العقبال Coupe d'Afrique وديما مغرب. والله الا مبروك علينا، وحنا فرحانين الحمد لله بهذا النجاح الكبير، والعقوبة ان شاء الله لوليداتنا اللي طالعين ان شاء الله. الحمد لله فرحانين في هذا الانجاز العالمي اللي الحمد لله داروا لنا الاسود تاع U20، وتنتمناو هذا الانجاز يعطينا شحنه باش نزيدوا لقدام الكره المغربية. فرحان بزاف بهذا التتويج هذا، وهذا كيعكس الرؤية الملكية المتبصره في قطاع الرياضة. الله يبارك في عمر سيدي. اداء رائع، عجبنا الحال وبصحتهم اللقب المغربي. بالنسبة للداخله انتم كتشوفوا فرحه عارمة، وكنحيوا اللاعبين اللي فرحونا واحد الفرحة كبيرة، وان شاء الله العقوبة كاس افريقيا. حنا الحمد لله المغاربة حققوا النتيجة، وحنا مغاربة وتنبقاو ديما مغاربة، وعاش المغرب وعاش الملك وعاش المغرب، وجابوا لنا نتيجة مزيانه. تحية من الصحراء المغربية بعدك، هنيئا المغاربة كاملين على انجاز، وهذا الانجاز حنا متحققينه وعارفينه كاين ان شاء الله. تبارك الله عليهم لعبوا، ربحنا وان شاء الله كاس العالم الدراري الكبار. مقابله خيالية، جمهور رائع، ادوا اللي عليهم واكثر ان شاء الله. كاس افريقيا في الجيب ان شاء الله، مونديال 2030 حتى هو في الجيب ان شاء الله. عاش المغرب، الحمد لله ربحناكم في du monde. اقول لهم كما فرحونا الله يفرحهم، وان شاء الله ال Coupe d'Afrique. قدموا اداء واعر، شرفونا وشرفوا العالم، مبروك علينا وديما مغرب. للرياضي الاول هو جلاله الملك بهذا الانجاز، انجاز غير مسبوق لكرة القدم الوطنية ولكره القدم الافريقية. اللي صراحة حنا سعداء بزاف بهذا الكاس العالم اللي اقل من 20 سنة، فرحانين بزاف، تبارك الله على الشباب. تحية خاصة الطاقم التربوي، الطاقم الرياضي وال staff ديال المغرب، تبارك الله وديما مغرب. الشعب المغربي على هذا الفوز هذا وعلى هذا كاس العالم وعلى هذا الشباب اللي ناضلوا وجاهدوا من اجل هذا الكاس هذا. كجاليه فرحانين بهذا الانجاز التاريخي، وكنهنيو هذا الانجاز هذا الرياضي الاول صاحب جلاله الملك محمد السادس والشعب المغربي. تبارك الله على الدراري، رفعوا الراية المغربية عاليا، وديما ديما مغرب، والف الف مبروك علينا. الحمد لله على هذا الفوز العظيم وجابوا لنا الكاس، رانا فرحانين جدا الفرح، ويحيى محمد السادس نصره الله، والشعب المغربي كله فرحان، وحنا فرحانين في الجالية المغربية بفرنسا كلها بقدتها فرحه. مبروك علينا الحمد لله، بقينا شادين حتى دينا هذا الكاس وجبناه للمغرب، وعاش الملك ومبروك على المغاربة. حنا في واحد الفرحة ما كتصورش، الاشبال ديالنا اقل من 20 سنة عطاونا واحد الشرف كبير، وما نتصوروش الفرحة اللي فرحناها، فرحه كتعم جميع المغاربة بهاد الاولاد اللي كيضمنوا واحد المستقبل زاهر المغرب. نهار كبير هذا انجاز كبير، اول مرة في التاريخ ان المنتخب المغربي اقل من 20 سنة ياخذ هذا اللقب هذا تاع كاس العالم. الجالية المغربية في اوتاوا كتحتفل كما كتشوفوا، فرحه كبيرة جدا. كنشكروا كاع الطاقم اللي كان وراء هذا الانجاز، اللعابه اللي كانوا ابطال، وان شاء الله مزيد من النجاحات للفئات الاخرى ان شاء الله، خصوصا المنتخب الكبير ان شاء الله في كاس افريقيا ان شاء الله وكاس العالم، كاس العالم bien sûr هنا ان شاء الله نفرحوا بكم. الحمد لله واحد الراس ما شاء الله. مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء، مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء. الله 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 الله. لا.